السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لو كور تاع لي زونسومبل بوغ لي بروميير باك سيونس مات. دونك لا بروميير بارتي غنشوفو في هاد الكور هي جينيراليتي سور لي زونسومبل. دونك في هاد لا فيديو غنشوف معكم هاد لا بارتي ا اللي هي نوسيون دونسومبل إليمون دان اونسومبل. غنحاول نشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هادي ابري هاد لي رومارك. غنحاول ندوز معكم في هاد لا فيديو لا بارتي بي غنشوفو فيها شنو هما لي تيب ولا لي مانيير باش نديفيني واحد لونسومبل. نشوف معكم هاد ليكزومبل هذا، وفي الاخر تاع لا فيديو نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الثاني بالنسبه لهاد الكور هذا غنحاول نخدم معكم لا بارتي سي اللي هي ايغاليتي دو دو زونسومبل. مزيان، دونك تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. قالوا لنا تما بان ان اونسومبل او شنو هي اونسومبل؟ هي اون كوليكسيون d'objets satisfaisant un certain nombre de propriétés. Et chacun de ces objets est appelé élément de cet ensemble. Donc لاحظوا معايا هنايا غناخد معكم واحد ليكزامبل. غناخدو هاد لي زيليمون، غناخدو كاع لي زيليمون اللي كيفيريفيو هاد النومبر تاع لي بروبريتي. في المثال غناخد معكم هادشي لي نومبر اللي كيتكتبوا على شكل ا على 10 à la puissance n tel que هذا appartient à z et n appartient à n. غناخدو كاع هاد لي زيليمون كيسيكريسو هاد لا فورم هادي وكيفيريفيو هادشي، غنجمعوهم في واحد لونسومبل وغنسميوها لونسومبل دي. هاد لونسومبل راه كتعرفوها هي لونسومبل دي نومبر ديسيمال ولا ديسيمون. مزيان، هنا شنو خدينا واحد الكوليكسيون تاع لي زيليمون هما هادو كاع لي نومبر اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هذا تيلكو هاد النوميناتور ان نونتي ريلاتيف وهاد الان هاد ليكسبوزون تاع 10 ابارتيان لان ان نونتي ناتوريل. خدينا كاع هاد الكوليكسيون تاع كاع هاد لي نومبر اللي كيتكتبوا على هاد الشكل تيلكو هادشي سميناها لونسومبل دي. مزيان، وخدينا عاوتاني كاع لي نومبر لي سيكريسو لا فورم بي سور كيو تيل كو بي appartient à z و q appartient اسمحوا لي q appartient ل n étoile et le PGCD le plus grand commun diviseur entre p et q égal à 1. خدينا كاع هادوك لي نومبر اللي كيفيريفيو هاد ليكريتور هادي تيلكو هادشي سميناها كيو. شنو هي كيو؟ هي لونسومبل تاع لي نومبر راسيونيل ولا راسيونيل. مزيان، نكمل لا ديفينيسيون. إلا كان شي إليمون إكس ان إليمون دو أو اون ديكو بأن إكس أبارتيان ل أو. دونك إلا كان شي إليمون كيفيريفي هادشي هاد كيتكتب على هادشي تيلكو أبارتيان زادي ان أبارتيان، غنقولو بأن داك ليليمون راه أبارتيان لهاد لونسومبل دي. وكيفاش غنكتبوها بحال هكا، نكتبو بأن داك ليليمون نسميوه إكس راه أبارتيان لدي. وإلا كان نابارتيان با غنمشيو لهادي وغنديرو لها النيغاسيون وغنكتبوها بحال هكا. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. شوفوا معايا لي رومارك. في الرومارك الاولانيه قالوا لنا بان لونسومبل دون لي زيليمون خدينا واحد لونسومبل فيها 4 اليمون اللي هما 1 2 3 و 4. كيفاش غادي نوطيوها؟ غادي نوطيوها بحال هكا. مزيان، ونقدروا نروبريزونطيو هاد لونسومبل بواحد الدياغرام كيتسمى الدياغرام دوفان. كيفاش؟ شنو هو الدياغرام دوفان؟ هو هادشي اللي غندير دابا. غناخد واحد لونسومبل، هادشي اللي داغا لونسومبل. هاد لونسومبل هادي غنسميها او. وشنو هما لي زيليمون اللي فيها 4 اليمون. فيها ليليمون 1 ليليمون 2 ليليمون 3 و ليليمون 4. هاد اللعيبه هادي كتسمى الدياغرام دوفان. مزيان، بالنسبه للرومارك الثانيه قالوا لنا ان اونسومبل كي نو كونتيان اوكان اليمون ايت ابلي لونسومبل فيد. ملي تكون شي اليمون شي اونسومبل ما فيها حتى شي اليمون كنسميوها لونسومبل فيد. وكيفاش غادي نوطيوها؟ كنوطيوها بحال هكا
هادي شنو هي؟ هادي هي النوطاسيون تاع واحد لونسومبل اللي هي فيد، اولا و كنوطيوها بحال هكا بحال لا اونسومبل بحال هادي، غير هي ما غنحطو فيها والو، زعما راها اونسومبل ولكن فيد. عافاكم. وما كنوطيوهاش بحال هكا، ما كنوطيوهاش بحال هكا. هاد الكتابه صحيحه ولكن من بعد وغتعرفوا شنو هي هاد الكتابات. دابا شنو هي لونسومبل فيد؟ ها هي نوطاسيون تاعها، ولا هادي لا، هادي راه عندها معنى ولكن ماشي اونسومبل فيد، خليوها حتى من بعد. بالنسبه للرومارك الثالثه قالوا لنا ان اونسومبل كي كونتيان ان يا ان سول اليمون سابيل سانغلوتون. بحال دابا غناخذ واحد لونسومبل في المثال فيها بي، هادي راها اونسومبل شحال فيها من اليمون واحد اللي هو بي، فيها ان يا ان سول اليمون، دونك هادي غنسميوها سانغلوتون. بالنسبه للرومارك الرابعه ان اونسومبل كي كونتيان دو اليمون ديستينكت كنسميوها اون بير، دونك هاد لونسومبل هادي نقدر نسميها اون بير. علاش؟ لان فيها جوج تاع لي زيليمون ديفيرون، فيها بي والراسين كاري دو دي. مزيان، غندوزو دابا لا بارتي بي. شنو قالوا لنا في لا بارتي بي؟ بان il y a deux manières باش نديفينيو شي اونسومبل. نقدروا نديفينيوها بواحد المانيير كتسمى اون اكستونسيون ولا اون كومبريهونسيون. اون اكستونسيون شنو كنديروا؟ كنحاولوا نعطيو لا ليست تاع لي زيليمون اللي كاينين في داك لونسومبل. دونك غنقول راني ديفينيت واحد لونسومبل اون اكستونسيون فوقاش الا حاولنا اننا نعطيو لا ليست تاع دوك لي زيليمون اللي كاينين في داك لونسومبل. هذه هي اون اكستونسيون. او اون كومبريهونسيون فوقاش كنقول راني ديفينيت واحد لونسومبل اون كومبريهونسيون، ملي ماشي كنعطي لا ليست تاع لي زيليمون اللي كاينين في داك لونسومبل، ملي كنعطي لا بروبريتي كاركتيرستيك تاع دوك لي زيليمون اللي كاينين في داك لونسومبل. نعاود ازيرو، كنقول بانني ديفينيت واحد لونسومبل اون اكستونسيون فوقاش ملي كنحاولوا نعطيو لا ليست تاع دوك لي زيليمون اللي كاينين في ديك لونسومبل. بحال دابا هادي راه ديفينيناها اون اكستونسيون. علاش؟ لانني عطيت لا ليست فيها 4 اليمون 1 2 3 4. مزيان. فوقاش كنقولوا باننا راه ديفينينا واحد لونسومبل كومبريهونسيون، ملي ما كنعطيوش لي زيليمون، ما كنعطيوش لا ليست، شنو كنعطيو؟ كنحاولوا نعطيو واحد لا بروبريتي كي كاركتيريز دوك لي زيليمون. من اخر كنعطيو لا بروبريتي كاركتيرستيك تاع دوك لي زيليمون. باش تفهموا شوفوا معايا ليكزامبل. هذيك دي 12 هذيك هما خدينا واحد لونسومبل تاع لي ديفيزور بوزيتيف دو نومبر 12. دي 12 لي ديفيزور بوزيتيف، لي ديفيزور دون ان دون لونسومبل دي زونتي ناتوريل. دابا شنو هما لي ديفيزور تاع 12؟ هما 1 2 1 2 3 4 6 et 12. دابا هنا عطينا لا ليست، دونك غنقولوا بان راه ديفينينا لونسومبل دي 12 اون اكستونسيون في ديك البوان الاولانيه. شوفوا معايا في البوان الثانيه بالنسبه لا ديفينيسيون و كومبريهونسيون. الا رديتوا البال هنايا ما عطيناش لا ليست، ما عطيناش هنا لا ليست في هذه الكتابه هذه، ما عطيناش لا ليست هنايا. شنو قلنا؟ قلنا لي بان لي ديفيزور تاع 12 هما، دابا راه كنقلبوا غير على لي ديفيزور بوزيتيف، لي ديفيزور دون ان. اشنو قلنا تمايا؟ بان هما لي زونتي ناتوريل تيل كو ان ديفيز 12. ما عطيناش لا ليست، مي عطينا لا بروبريتي كاركتيرستيك اللي هي ان ديفيز 12. مزيان، نحاول ندوز معكم دابا لهاد لابليكاسيون هادي. في لا كيسيون الاولانيه عطاونا دي زونسومبل اللي هما مديفينين اون كومبريهونسيون، وقالوا لنا حاولوا تعطيونا دوك لي زونسومبل اون اكستونسيون. وفي لا كيسيون الثانيه نقدروا نقولوا بانهم عطاوهم لنا اون اكستونسيون وحنا غنحاولوا نعطيو ديك لي زونسومبل اون كومبريهونسيون. ماشي لا كيسيون الاولانيه لونسومبل الاولانيه. عطاونا لونسومبل ا، هي شنو لونسومبل؟ ديما ملي تشوفوا هاد لي زاكولا تعرفوا راه اونسومبل. لونسومبل تاع لي زيكس ا بارتيال زد، لونسومبل تاع لي زونتي رولاتيف تيل كو. اشنا هي لا بروبريتي كاركتيرستيك؟ هي هادوك لي زيكس راه كومبري او ايغال اونتر موان 5 sur 2 اي 3 sur 2. دابا غنحاولوا هاد لونسومبل هادي نحاولوا نديفينيوها. دابا هنا راه مديفينيا اون كومبريهونسيون ونحاولوا حنا نعطيوها اون اكستونسيون. مزيان، لاحظوا معايا
عندنا هذيك اي اون نكتب هنا اي اون حيت كتبت اون هنايا موان 5 سور 2 هذه هي شحال راه هي موان 2,5 اي 3 سور 2 هي 1,5. دابا شنو هما لي زونتي غولاتيف كي كومبري اونتر جوج اونتر هاد دو لي نومبر هادو؟ الوغ نقدروا نعطيو انيشان. نبداو بموان 3. واش موان 3 كتفيريفي هادي بعدا موان 3 واش كاينه في زاد؟ وي موان 3 راهي تا نونتي غولاتيف. واش كيفيريفي هادي واش موان 3 سيبيريور من موان 2,5؟ لا دونك غندوز لموان 2. موان 2 واش كاين في زاد؟ وي واش كيفيريفي هادي واش موان 2 كومبري اونتر موان 2,5 و 1,5؟ وي دونك ها واحد لي لقيناه. ندوز لموان زان. موان زان كاين هنا واش كتفيريفي هادشي واش موان زان كومبري اونتر موان 2,5 يا 1,5؟ وي 0 وي 1 وي 2 ردوا معايا البال 2 راه كيفيريفي هادي ولكن راه 2 راه سوبيريور من 1,5 دونك هذه هي لا ديفينيسيون تاع ا اون اكستونسيون. دابا غندوز لونسومبل بي. لونسومبل بي شنو هي؟ هي لي زيكس هي لونسومبل تاع لي زيكس ريال تيل كو اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ايكال 0. بمعنى اخر شنو هي لونسومبل بي؟ لونسومبل بي هي لونسومبل تاع لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ار. مزيان وهذه ايكواسيون دو دوغري 2 كنعرفوا ليها الدوا تاعها اللي هي ديسكريمينو ياك. دونك هنايا غتمشي تحسب الديسكريمينو وغتحاول تلقى لي ريال. هنا الا حسبتو الديسكريمينو غادي تلقاو هو موان 3. دونك هاد لونسومبل هاد ليكواسيون راه ادمي اوكون سوليسيون دون ار. دونك شنو هي بي؟ راه هي لونسومبل في. دونك نقدر ندير هنايا ديسكريمينون تاع اكس او كاري بلس اكس بلس 1 اتيكال موان 3. الوغ شنو؟ دونك هاد ليكواسيون راه ما عندها تا سوليسيون دون ار دونك بي راه اتيكال لونسومبل في. دونك نقدر نكتبها بحال هكا ولا نقدر نكتبها بحال هكا ندير اونسومبل ولكن ما نحط حتى اليمون هنا. مزيان نقدر نجاوب هنا بطريقه اخرى عوض ما نحسب الديسكريمينو. نقدر تلاحظوا معايا هادي الا ما بغيتيش تستعمل الديسكريمينو غتمشي تستعمل لا فورم كانونيك اكس او كاري بلس اكس بلس 1 راه هي اكس بلس 1 sur 2 le tout au carré plus 3 sur 2. Non, 3 sur 4. مزيان دونك اش كتلاحظوا كي داير هاد الكونتيتي هاد الكونتيتي حيت عندنا او كاري غتكون بوزيتيف ولكن حيت زدناها 3 sur 4 دونك هادي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك راه ديما ديفيرون دو زيرو بمعنى اخر راه ما كاينش شي اكس غير اللي كيفيريفي هادي. علاش؟ لان هاد الكونتيتي هادي ديما ستريكتومون بوزيتيف وحنا كنقلبوا على لي زيكس اللي كيفيريفيو هادي ايكال زيرو ما كاينش. دونك بنفس الطريقه غنلقاو بان بي ما كاينش شي غير اللي كيفيريفي هادي. دونك بي راه هي لونسومبل في. دونك حنا ديفينيها اون اكستونسيون وقلنا زعما راه ما فيها حتى شي اليمون. نمشي لونسومبل سي. سي قالوا لنا هما لي زيكس ابارتيال ان لي زونتي ناتوريل تيل كو هاد سلاش هادي نقدر نقراها تيل كو اكس او كاري انفيريور ايكال من 51 اي الراسين كاري تاع اكس موان زان ابارتيال لان. هاد سي هما لي زونتي ناتوريل اكس اللي كيفيريفيو هاد لا بروبريتي كلاسيك هاد جوج تاع لي بروبريتي هادي.
الوغ سي يلا نبدا نعطي في لي زيليمون. شنو هو لو بلي بتي اونتي ناتورال اللي كتعرفوا؟ هو زيرو. دونك تبعوا معايا زيرو. واش كاين في ان؟ وي. دونك خصني نفيريفي واش كيفيريفي هاد لي بروبريتي بجوج. هنا زيرو او كاري راه هي زيرو، او زيرو راها انفيريور من 51. شنو هي الراسين كاري تاع زيرو موان زا اللي هي موان زا؟ ردوا معايا البال، هادي راه ما غاتكونش مديفينيها. دونك زيرو راه كيفيريفي هادي كيفيريفي هادي ولكن ما كيفيريفيش هادي. دونك اليمين ندوزو لواحد. واحد راه كاين في ان، واحد او كاري راه صغر من 51، وهنايا غتعطينا زيرو، او زيرو راه ابارتي لان. مزيان. دو كاينه هنا دو او كاري هي 4 راه كتفيريفي هادي، وهنا غتعطينا الراسين كاري تاع 1. دو موان زان هي 1، والراسين كاري دو 1 راه هو 1 وراه ابارتي لان. دونك دو راه كاين في السي. ثاني ليمون دو سي 3 كتفيريفي هادي ولكن ملي غنجيو لهنايا غتعطينا 3 موان زان اللي هي الراسين دو 2، والراسين دو 2 راه نابارتيان لميم الكيو. دونك غيكون با ان اونتي ناتورال. غندوز دابا قلنا شحال 4 لا 3. غندوزو ل 4 كتفيريفي هادي مي هنا غتعطينا الراسين كاري دو 3. دونك غندوز ل 5 كتفيريفي هادي علاش لان غتعطينا هنا 25، وهنايا غتعطينا الراسين كاري دو 4 اللي هو 2. دونك 5 راه كاينه في هاد لونسومبل. بالنسبه ل 6 كاينه هنا 6 او كاري هي 36، وهنا غتعطينا الراسين دو 5، والراسين دو 5 راني با ان اونتي ناتورال. دونك غندوز ل 7 كتفيريفي هادي علاش لان غتعطينا هنا 49، وهنايا بالنسبه ل 7 غتعطينا الراسين كاري دو 8، والراسين كاري دو 8 راه من ابارتيان با الان. دابا غندوز ل 9 كتفيريفي هادي ولكن راه ما كتفيريفيش هادي. دونك صافي غنحبس هنا. كاع دوك لي زيليمون اللي هما سيبيريور من 9 ما كيفيريفيوش ليا هاد. دونك صافي هادي هي لونسومبل. هاد لونسومبل سي اون اكس لا ديفينيسيون اون اكستنسيون هي هادي فيها 3 تاع لي زيليمون 1 2 اي 5. مزيان نتمنى هادشي يكون واضح لكم. بالنسبه للدي دي هي لونسومبل تاع لي زونتي غولاتيف اللي كيفيريفيو هاد العجب هذا اكس او كاري بلس اكس بلس على 2 او كاري بلس اكس او كاري موان 2 لو 2 او كاري ايكال 0. سوا اكس ابارتي لزد قلنا غنحاول نلقى لي سوليسيون تاع ليكواسيون هادي. قلنا اكس او كاري سي سولمون سي. درنا واحد لا بروبريتي في لوجيك. اش كتقول ليا؟ ملي يكون عندك لا سوم تاع لي نومبر بوزيتيف ايكال 0. اش كيعني هادشي؟ سي سولمون سي الا كانوا دوك لي نومبر كاملين ايكال 0. هادي صحيحه ملي يكونوا دوك لي نومبر كاملين بوزيتيف، ولا ملي يكونوا دوك لي نومبر كاملين نيجاتيف ولكن خصك تكون عندك هنا ايكال 0. دونك اكس او كاري ايكال 0 اي شنو عندي هنا؟ عافاكم عندي الكونجونكسيون اي اكس بلس 1 لو 2 او كاري ايكال 0 اي هاد الكونتيتي هادي اللي هي اكس او كاري موان 2 لو 2 او كاري ايكال 0 سي سولمون سي. هاد اكس او كاري كتساوي 0 سي سولمون سي اكس ايكال 0. حنا غنلقى بان اكس بلس 1 ايكال 0 بمعنى اخر اكس ايكال موان 1 اي غتعطينا هنا اكس او كاري ايكال 2. مزيان من اخر اكس ايكال 0 اي اكس ايكال موان 1 اي غتعطينا هنا اكس ايكال الراسين كاري دو 2 و اكس ايكال موان راسين كاري دو 2. دابا واش كاين شي اليمون اكس اللي كيساوي او ميم طون كيساوي 0 وكيساوي موان 1؟ اش كتقول لي هادي؟ كتقول لي بحال 0 كتساوي موان 1 وكتساوي الراسين دو 2 او موان راسين. دونك راه ما كاينش شي اليمون اللي كيفيريفي هادشي.
دونك دي غير كتب غير وحده فيهم، انا غير كتبتهم بجوج. ما كاينش شي اليمون اكس اللي كيفيريفي هادي اي هادي اي هادي او ميم طون، اللي كيفيريفي هادي اي هادي اي هادي. دونك غتعطينا دي هي لونسومبل بي. نمشي لونسومبل او. Ensemble E, il y a l'ensemble de les entités naturelles, tels que n à la puissance 3 inférieur strictement à 200. Alors, la définition de l'ensemble E en extension, نبدا 0 le plus petit entité naturel هو 0, donc غنبدا ب 0. 0 راه كاين هنا وكيفيريفي هادي, donc 0 راه est un élément de E. 1 راه ابارتي لهنا وغتعطينا هنا انفيريور من 200 راه صحيحه. 2 صحيحه. 3 صحيحه. 4 صحيحه. نشوف دابا 5 à la puissance 3 نحسبها. 5 à la puissance 3 غتعطينا هي 125, دونك راه صحيحه. دونك 5 راه ثاني ليمون دو او. نشوف 6 غندير 6 راه كاين هنا, دونك بقى لي غير نفيريفي هاد 6 à la puissance 3 غتعطينا هي 216, دونك راها سوبيريور ستريكتومون, دونك غنحبس غير في 5. دونك هذه هي لا ديفينيسيون تاع لونسومبل او اون اكستنسيون. مزيان, نمشي معكم دابا لونسومبل اف. اف قالوا لنا تما هي لونسومبل تاع لي زونتي ناتوريل اللي كيفيريفيو هاد لا بروبريتي كاركتيرستيك 3n moins 14 inférieur égal à 10. لاحظوا معايا اش غندير هنا. اون غنحاول ندير الريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي 3n moins 14 inférieur من 10. اش كتعني هادي؟ سي سولمون سي كتعني بان 3n moins 14 راها كومبريو ايكال, حيت عندي نو اونتر 10 et moins 10. هادشي دابخي لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو. دوك غنحاول ندير لونكادرومون تاع داك ان. دوك غتعطينا 3n ان اجوتي هنا 14 هنا 14 هنا 14 هنا كتعطينا 24 وهنا غتعطينا 4 ولا شي هي تعطينا 4 كما غلطت في الكالكول. دوك انا اجوتي 14 هنايا مزيان, وهنا موان 10 بلس 14 هي 4 مزيان. دونك ان غنديفيزي كلشي على 3, ما غاديش نغير لوردر لان 3 ستريكتومون بوزيتيف. دابا شنو هما لي زونتي ناتوريل اللي كيفيريفيو هاد؟ الوغ اف لا ديفينيسيون اكستنسيون نبدا لو بلي اونتي ناتوريل. واخا نشوفوا اللي كيفيريفيو بعدا هادو, نشوفوا لي زونتي ناتوريل اللي كيفيريفيو هاد. هادي شحال هي 4 على 3 هي 1 ياك. دونك الان راه ما كاينش هنا. علاش؟ لان بغينا لي زيليمون اللي يكونوا سيبيريور من 1 دونك الان لا نشوف 2 واخا, وغنمشي نكالكولي عاوتاني تقريبا شحال كتساوي. هادي غتعطينا هي 8. دونك كاين 2 3 4 5 6 7 و 8. دونك هادو هما, هادي هي لا ديفينيسيون تاع لونسومبل اف اون اكستنسيون. كنقلبوا على لي زونتي ناتوريل ان اللي كيفيريفيو هاد. دونك الزيرو راه ما كيفيريفيش هادي, الزيرو والان ما كيفيريفيوش هاد. مزيان, هادوك لي زونتي ناتوريل لي انفيريور ستريكتومون من 2 ما كيفيريفيوش هادي, وبالنسبه لي سوبيريور ستريكتومون من 8 ما كيفيريفيوش هادي. مزيان, نمشي معكم دابا لا كيسيون 2. فهاد لا كيسيون نحاولوا نديفينيو دوك لي زونسومبل اون كومبريهنسيون. اون لونسومبل جي شنو فيها 3 6 حتى ل 15.
دونك اش كتلاحظوا شنو هي هاد الجي هادي؟ هادو راه هما لي ملتيبل تاع 3، غير ماشي كاع لي ملتيبل تاع 3، غير هادو. دونك جي ولا الور جي اشنو هما لي ملتيبل تاع 3؟ هما لي نومبر كي سيكريو سو لا فورم 3 فوا كا، ياك 3 فوا كا. غير دابا غنعطيو لي كونديسيون على ديك الكا، غنحطو لا بروبريتي كاركتيرستيك على كا. هاد الكا هذا اشنا هي باش نلقى 3 شحال غنعطي الكا؟ 1. باش نلقى 6 غنعطي الكا 2. دونك داك الكا ما يمكنش يكون كيساوي 0، ياك. وردوا البال هنا راه خدينا غير لي ملتيبل بوزيتيف، دونك غناخد كا ابارتي لان. ولكن ردوا معلم، هاد الكا ما خصوش يكون كيساوي 0 حيت ما كايناش الزيرو هنايا، دونك غندير هنا ايطوال. مزيان. دونك غنعطي الكا 1 ها هي، نعطي الكا 2 3، غنعطي الكا باش نلقى هادي غنعطي الكا 4، وباش نلقى 15 غنعطي الكا شحال؟ نعطيها 5. وغنقول هنا تيلكو كا انفيريور ايكالا 5. نقدر نكتبها بحال هكا، هي 3 كا تيلكو كا ابارتيال ان اي. غنقول بان داكا راه سوبيريور ستريكتومون من 0، ولا غنقول سوبيريور ايكال من 1، ونقدر ندير هنا انفيريور ستريكتومون من 6. هادي راه عندها نفس المعنى مع هادي. مزيان. قلنا ندوز دابا لونسومبل اش، فيها تما 1 3 9 81. وردوا البال هنايا راه داروا لي بوين ان سو دو سويت، ما عمرنا راه غادي نحبسوا، عندنا راه هاد لونسومبل هادي راه انفيني. دوك اش كتلاحظوا؟ هادو هما لي بويسونس تاع 3. 3 لا بيسونس 0 غتعطينا 1، 3 لا بيسونس 1، 3 او كاري، 3 لا بيسونس 3، 3 لا بيسونس 4. دونك هاد الاش هادي، هاد الاش هادي لا ديفينيسيون تاع كومبريهونسيون هي شنو؟ هي 3 لا بيسونس ان تيلكو داك الان مالو ابارتي لان. مزيان، حاولوا تفهموا هادشي. ندوز دابا لونسومبل جي. لونسومبل جي عطانو لنا هنايا غنبداو من لانفيني، واحد الوقيته غادي نوصلو لموان 8، اللي تابعو موان 3، اللي تابع موان 3 2 7 12. ودرنا هنا انسو دي سويت عاوتاني. مزيان. دوك اش كتلاحظوا هاد لي مواد 2؟ اشنو غندير ل 2 باش نوصل ل 7؟ غادي ناجوتيو عليه 5. دونك هادشي هذا راه غادي بواحد اللوا. اشنو غندير ل 7 باش تعطيني 12؟ غادي نعاود تاني ناجوتي عليها 5. لاحظوا معايا اشنو غندير ل 2 باش تعطيني موان 3؟ غادي نقص منه 5. اشنو غندير لموان 3 باش تعطيني موان 8؟ غادي نقص منها 5. مزيان. دونك هادي راه نقدر نديفينيها اون اكستونسيون او دون كومبريهونسيون بهاد الطريقه هادي. غنقول جي هي لونسومبل تاع لي زيليمون كي سيكري سو لا فورم 2 بلس ان ملتيبل دو 5. دونك غندير 5 فوا كا. لاحظوا معايا هنا، الا عطيت لك 0 غادي نلقى 2، الا عطيت لك 1 غادي نلقى 7، الا عطيت لك 2، الا عطيت لك 1 غتعطينا لنا 2 بلس 5 اللي هي 7، الا عطيت لك 2 غادي نلقى 10 بلس 2 هي 12. مزيان. الا عطيت لك موان 1 غادي نلقى هي 2 موان 5 اللي هي موان 3. دونك غناخد تيلكو لا بروبريتي كاركتيرستيك تاع ديك الكا ابارتيان ان نوتي غولاتيف، ابارتيان لزد، حيت يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك هذه هي لا ديفينيسيون اون كومبريهونسيون تاع لونسومبل جي. بالنسبه لك قلنا لونسومبل كا شنو فيها تمايا؟ مزيان.
دونك بادية من 1 ليليمون الاخر اللي تابعو هو موان 1 سور 2 ليليمون الاخر هو 1 سور 4 موان 1 سور 8 1 سور 16 et ainsi de suite. ردوا البال هاد لي 3 بوان هادو من اخر لونسومبل راها انفيني. الوغ كا لاحظوا معايا هاد لي زيليمون هادو راه هما لي بويسونس تاع هذا بحال هاد، غير هنا عندي لا باز هو 3 وعندي هنا لا باز هو موان 1 سور 2. دونك هما لي بويسونس تاع موان 1 سور 2 على بويسونس ان، وهاد الان هذا الى عطينا الان 0 غتعطينا 1، الى عطينا الان 1 غنلقاو هذا، الى عطينا الان 2 غنلقاو هذا، عطينا الان 3 غادي نلقاو هذا. ردوا البال ملي كيكون داك لونتي ان ملي كيكون بير كيعطينا بوزيتيف، وملي كيكون ان بير كتخرج ديك المون. دونك تيلكو ان ابارتي لان. بدينا من الزيرو وان سو دو سويت، ما حبسناش داكشي علاش قلت هنا بوغ توت ان ان نونتي ناتوريل. مزيان نمشي معكم لونسومبل ال. دونك بادية لونسومبل راها انفيني. واحد الوقيته وصلنا 1 سور 9، تابعها 1 سور 3، تابعها 1 3 9 et ainsi de suite. لاحظوا معايا شنو هي هاديك لونسومبل اش راها كتشبه لونسومبل ال، غير هنا خدينا لي بويسونس تلكو ان ابارتي ان، وهنا لي بويسونس تلكو ان ابارتي زد. دونك هادو راهو هاد من ان الفوق راه هي لونسومبل اش، وهنا زدنا حتى لي بويسونس تلكو داك ليكسبوزي يكون نيجاتيف. الوغ ال هي شنو؟ هي لي بويسونس تاع 3 على بويسونس ان، غير هو انا هاد الان هذا ابارتي لزد. لاحظوا معايا الا خدينا الان 0 غادي نلقاو 1، خدينا الان هو 1 غنلقاو 3، خدينا الان هو 2 غنلقاو 9. شوفوا معايا الا خديت ان هو موان 1 عطاتينا 3 على بويسونس موان 1 اللي هي 1 سور 3. الا خديت 3 على بويسونس موان 2 هي غتعطينا 1 على 3 او كاري اللي هي 1 على 9 et ainsi de suite. دونك هذه هي ليكريتور كومبريونسيون تاع لونسومبل ال. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا بارتي سي اللي هي ايغاليتي دو دو زونسومبل. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.